السلام عليكم. النهاردة هنتكلم عن كوميك مشهور جدا لسبايدر مان، وهو كوميك The Night Gwen Stacy Died. هو مش كوميك لوحده، هو عبارة عن ايشو 121 و 122 من كوميك The Amazing Spider-Man اللي بدأت سنة 1963. لكن الكوميك ده او الايشو 121 و 122 نزلوا بتاريخ يوليو 1973. والكوميك اللي احنا هنراجعها او هنشرحها دلوقتي بتتمحور ما بين 3 شخصيات، وهما بيتر باركر او سبايدر مان، جوين ستيسي، ونورمان اوزبورن. يلا بينا نبدأ الكوميك. الكوميك بتاعنا بيبدأ بهاري اوزبورن صديق بيتر باركر، وبيكون عيان وصحته سيئة جدا جدا جدا. بعد كده بنشوف الدكتور اللي بيعالج هاري وهو بيقول انه عمل كل اللي يقدر يعمله، وان هو بيفضل ان ياخد هاري للمستشفى، لكن هو ونورمان اوزبورن كانوا اصحاب من زمان، فلو كان نورمان اوزبورن مش عاوز هاري يروح مستشفى او كده يبقى مفيش مشكلة. بنشوف بعدها جوين ستيسي وماري جين في الأوضة مع الدكتور بيسألوا بيطمنوا عن حالة هاري، وجوين بتسأل الدكتور هل فعلا هاري بيتعاطى مخدرات. الدكتور بيرد بتأكيد كلام جوين وإن فعلا هاري بيتعاطى مخدرات، وبيقول إنه اداله مهدئ للمخدرات دي. بنشوف بعدها بيتر باركر واقف برا ومتفاجئ من الكلام اللي بيقوله الدكتور. بعدها بيلبس لبسه الطبيعي عشان يروح يزور هاري، لكن لما بيوصل هناك نورمان اوزبورن بيوبخه وبيقوله انه مش مرحب بيه في المكان ده، وبيبدأ بيتر يدافع عن نفسه وانه مش جاي يأذي اي شخص، لكن نورمان بيقوله انه مش عاوز يشوف وشه تاني في البيت دوت. بعدها بيتر بيقابل جوين ستيسي وماري جين، ونورمان بيطردهم كلهم برا بيته، وبيبقوا محتارين يعملوا ايه مع هاري وازاي يساعدوه، وما بيلاقوش اي حل للمشكلة دي. طبعا دلوقتي انت ممكن تكون بتتساءل ليه نورمان اوزبورن مش مرحب ببيتر باركر انه يدخل بيته. نورمان اوزبورن عارف ان بيتر باركر هو سبايدر مان، وسبايدر مان عارف ان نورمان اوزبورن هو الجرين جوبلin. وفي فايت ما بينهم قبل كده اتصاب هاري، وجرين جوبلin اللي هو نورمان اوزبورن بيلقي اللوم على بيتر بسبب الحادثة دي، لكن ده مش صحيح، والحادثة دي ما كانش ليها اي اثر، لكن نورمان اوزبورن بيلقي اللوم دايما على بيتر، عشان كده هو ما حبش يدخله بيته او مش متقبل انه يبقى صديق لهاري. بيدخل هاري على ابوه وهو بيتكلم في التليفون عن مشاكل مادية بتحصل في شركة اسكور، لكن مش بيقدر يتكلم معاه كتير وبيغمى عليه من التعب. بعد الحادثة دي وبعد تفكير كتير من نورمان اوزبورن بيقرر انه هينتقم من بيتر بحيث انه يسلبه حاجة هو بيحبها، وبيقرر ان الحاجة دي تكون جوين ستيسي. بيروح بيتر لبيت جوين عشان يطمن عليها، لكن بيلاقي علامة من الجرين جوبلin وانه خطف جوين. بعدها بيفضل بيتر يتساءل عن المكان اللي جوين اتخطفت فيه، وبيفضل يدور عليها لغاية ما بيلاقيها على كوبري جورج واشنطن. بيروح لها وبيبدأ الفايت ما بين سبايدر مان وجرين جوبلin من قنبلة لجرين جوبلin بيراوغها بيتر، وبيحاول يوصل لجوين، وبيحاول في نفس الوقت مراقبة هجمات جرين جوبلin الكتير اللي بتحاول تمنعه من انه يوصل لها، لكن بمهارة سبايدر مان العالية على المراوغة بيقدر يوصل لجوين، لكن فجأة بيهاجمها جرين جوبلin وبيزقها من على الكوبري وبتقع. بيطلق بيتر الشبك عشان يقدر يمسكها، وفعلا بيقدر يعمل كده لكن بطريقة غلط، بحيث ان الشبك ماسك جوين من وسطها، وهي كانت بتقع بسرعة عالية جدا جدا، وده ادى الى كسر رقبة جوين. وبيفضل بيتر مش مصدق انها ماتت، وبيقعد يكلمها يقول لها انه انقذها، ولكن بيقطعه جرين جوبلin ويأكد له انها ماتت فعلا. وساعتها بيتر بيدرك انها ماتت وبيقول له الجملة المعروفة You killed the woman I love and for that you are going to die. بينتهي الإيشو 121 بموت جوين ستيسي.
لكن القصة لسه مخلصتش، لسه في ايشو 122 هنزل عنه فيديو الاسبوع الجاي ان شاء الله لتكملة القصة دي. فما تنساش تعمل لايك للفيديو ده لو عجبك، واشتراك للقناة، وتفعل زر الجرس عشان لما الفيديوهات تنزل توصلك على طول. وشكرا على المشاهدة.